للأسف في خبر حزين. البابا فرانسيس اتوفى النهاردة الصبح في سن 88 سنة، وهو مش مجرد بابا تاني في السلسلة، ده كان أول بابا يجي من أمريكا اللاتينية، من الأرجنتين تحديدا. كانت بداية مختلفة ورسائل مختلفة، وفي عز القصف على غزة طلع يدعو لوقف إطلاق النار وما خافش ياخد موقف، وكان متواضع جدا، وكان دايما بيتكلم من القلب، وكان معروف إنه بيتواصل دايما مع المجتمعات المسيحية في مناطق النزاع، يطمن ويواسي ويأكد لهم إن الكنيسة مش سايباهم لوحدهم، وليه مواقف كتير إنسانية قبل أي حاجة. فرحيله موجع، مش بس كرمز ديني لكن كإنسان حقيقي حاول يمشي ضد التيار. والسؤال بقى، مين اللي هيجي بعده وهيكمل بنفس الروح، ولا الدنيا راجعة للشكليات؟ خليكم معايا عشان تعرفوا الكلام على إيه.